مرحبا، معكم ضياء من قناة ذا سمارت بورد. اليوم رجعت لكم بالدرس الثالث، الوحدة الثالثة للصف السابع منهج الإمارات، والدرس هو طرح الأعداد الصحيحة. عملت لكم فيه ملخص كتير بسيط. تعالوا نروح على الملخص هلأ. يلا بسم الله وخلينا نبلش. أول شي عنا لطرح الأعداد الصحيحة نجمع معكوسه الجمعي. تتذكروا كيف كان في قوانين لجمع الأعداد الصحيحة؟ هلأ في طرح، فللطرح نجمع معكوسه الجمعي. هلأ نتعلم كيف. تذكرة للمعكوس الجمعي هو العدد الذي إذا جمعته مع العدد الأصلي يكون الناتج صفر. يعني مثلا 7 معكوسه الجمعي هو -7 عكس الإشارة لحتى يعطينا الناتج صفر. هون عنا شوية أسئلة رح نحل معظم الأسئلة اللي بالكتاب. عنا أول شي تمرين رقم 1. 6 ناقص 12 مثل ما حكينا نجمع معكوسه الجمعي. تمام، فمننزل الستة مثل ما هي، نجمع المعكوس الجمعي تبع هذا الرقم. شو المعكوس الجمعي تبع ال 12؟ ناقص 12. هيك بترجع مسألة يلي حليناها بالدرس الماضي تبع جمع الأعداد الصحيحة. منشوف إذا عكس الإشارة نأخذ إشارة الأكبر ونطرح. الأكبر هو شو؟ هو ال 12، فبناخذ إشارته اللي هي سالبة وبنطرحهم. 12 ناقص 6 -6 لأنه أخذنا إشارة الأكبر. هلأ عنا السؤال الثاني، -20 ناقص 15. شو بنعمل؟ بنحط الناقص 20 مثل ما هي، نجمع المعكوس الجمعي تبع هذا الرقم يلي هو شو؟ -15. نحن أخذنا معكوسه الجمعي يعني هو عكس الرقم بده يكون. هلأ رجعت مثل المسائل الماضية، الناقص 20 والناقص 15 نفس الإشارة، فشو بنعمل؟ بنحط نفس الإشارة وبنجمعهم. 20 زائد 15 35. السؤال الثالث عنا ناقص 22 ناقص 26. شو بنعمل؟ نحط ناقص 22 نحول هي لزائد، تمام، ومنحط 26. شو معكوسه الجمعي؟ -26. ومنحلها عادي. الناقص 22 زائد الناقص 26 لقينا عندهم شو؟ نفس الإشارة. ليك ها نفس الإشارة. شو بنعمل؟ بنحط نفس الإشارة ونجمع. 22 زائد 26 بيطلع معنا الجواب 48 -48 طبعا. هلأ عنا سؤال رقم 4. 4 ناقص -12 مثل ما حكينا، الأربعة مننزلها مثل ما هي، السالب منحولها لموجب، وهذا الرقم بناخد المعكوس الجمعي تبعه اللي هو 12 لأنه هو أصلا سالب فبنحطه موجب. وهلأ منحلها عادي، 4 زائد 12 16. سؤال رقم 5 عنا -15 ناقص -5. منحط -15 مثل ما هو، منحول هي الإشارة لجمع، ومنحط -5 معكوسها الجمعي موجب 5. هلأ عنا رقمين بعكس الإشارة، فمنحط إشارة الأكبر. 15 أكبر من 5، منحط إشارتها اللي هي سالب ومنطرحهم. 15 ناقص 5 10. تمام. هلأ عنا سؤال رقم 6. 18 ناقص -6. شو بنعمل؟ منحط ال 18 مثل ما هي، نحول السالب لجمع، ومنحط معكوس الجمعي للرقم الثاني موجب 6. وهلأ منحل بنفس الطريقة اللي تعلمناها. 18 زائد 6 24. طبعا لأنه نفس الإشارة فمنحط إشارة موجب. عنا هون مسألة كلامية، أوجد قيمة كل تعبير إذا كان ال A يساوي 5 وال B يساوي -8 وال C تساوي -9. هذا السؤال كتير سهل، لا تخافوا منه. عنا أول شي هي المسألة، فمنكتبها هون على جنب. B ناقص 10. مثل ما حكولنا البي قد ايه قيمتها؟ -8. ناخد البي، تمام، ومنحط -8 هيك بس. هذا الرقم بنخليه مثل ما هو، بس بنعوض بدال المتغير الرقم. تعويض عادي. بيطلع عنا هي المسألة مثل ما تعلمنا. -8 نكتبها، السالب بنحوله لموجب، وبناخد المعكوس الجمعي تبع هذا الرقم. 10 شو معكوسها الجمعي؟ -10. تمام. هلا عنا -8 زائد -10. تمام. شو بنعمل؟ لقيناهم نفس الإشارة فبناخد نفس الإشارة ونجمع، طلع معنا جواب 18. هلأ بننتقل على المسألة هي H اللي هي A ناقص B. A ناقص B منحلها بنفس الطريقة. ال A قد ايه عطونا إياها؟ 5، ليك 5 ناقص B
بسالب 8. ما قربنا على هي الناقص لأنه هي أصلا من أصل المعادلة ليك هون، فحطيناها مثل ما هي، والبي عملناها سالب 8. تمام. هلأ منحلها 5 السالب قلنا منحولها لموجب، وناخد المعكوس الجمعي تبع الرقم الثاني. قديه هو المعكوس الجمعي تبع السالب 8؟ بيطلع معنا 8. هلأ عنا 5 زائد 8 13. هلأ عنا المسألة I بيقلنا C ناقص A، فنحن بس بناخد C قديه سالب 9، وبناخد ال A يلي هي 5 وبيناتهم ناقص مثل ما هون قايل بالمعادلة. هلأ السالب 9 بننزلها مثل ما هي، قلنا بنحول السالب لموجب. تمام. وبناخد المعكوس الجمعي تبع العدد الثاني اللي هو سالب 5. هلأ عنا نفس الإشارة، فبنحط نفس الإشارة ونجمع 9 زائد 5 14. هون عنا مسألة كلامية تانية. تمتلك أصيلة رصيدا بقيمة سالب 52 درهم في حسابها، وقد طلب منها المصرف تسديد رسوم بقيمة 10 درهم بسبب وجود رصيد سالب في حسابها، فما رصيدها الجديد؟ تمام. يعني هي عندها سالب 52 درهم في حسابها البنكي، فمنحط سالب 52 درهم. وقد طلب منها المصرف تسديد رسوم بقيمة 10 درهم. بما أنه قال تسديد رسوم يعني هي بدها تدفع 10 درهم، فبنحط زائد 10. شو رصيدها الحالي؟ منحل هي المعادلة. أول شي نحن بنعرفه إنه إذا عكس الإشارة فبناخد إشارة الأكبر ونطرح. الأكبر هي 52، طبعا 52 أكبر من 10، فبناخد إشارتها ومنحط 52 ناقص 10 قديش؟ 42 درهم AED. هيك بيكون احنا عرفنا قديه الرصيد الجديد بحسابها. عنا كم مسألة هون؟ مسألة رقم 1 14 ناقص السالب 10 قديه؟ بنحط 14 مثل ما هي، الناقص بنحولها لزائد، بناخد المعكوس الجمعي تبع الرقم الثاني بيصير عنا 10. 14 زائد 10 24. سؤال رقم 2 14 ناقص 17. ال 14 بنحطها مثل ما هي، السالب بنحولها لموجب، ال 17 بناخد معكوسها الجمعي اللي هو سالب 17. هلأ شفنا ال 14 موجب وال 17 سالب، فبناخد إشارة الأكبر وبنطرح 17 ناقص 14 3. هلأ عنا السؤال الثالث 0 ناقص 10، فبنحط الصفر مثل ما هو، بنحول السالب لموجب وبنحط المعكوس الجمعي تبع العشر اللي هو سالب 10. طبعا جواب سالب 10، بس إنه حبيت لكم نفس الطريقة اللي استخدمناها بالمسائل اللي قبل. هون عنا السؤال رقم 4 عنا سالب 44 ناقص 41. السالب 44 بننزلها مثل ما هي، ناقص بنحطه موجب نعكس الإشارة، وال41 بناخد معكوسها الجمعي اللي هو سالب 41. هون لقينا عنا نفس الإشارة، الاثنين سالبين، فبنجمع بنحط نفس الإشارة ونجمع 44 زائد 41، بيطلع معنا الجواب سالب 58 لأنه قلنا أخذنا الإشارة السالبة. سؤال رقم 5 سالب 11 ناقص السالب 42. شو بنعمل؟ بنحط السالب 11 مثل ما هي، قلنا السالب بنحولها لموجب، والسالب 42 بناخد معكوس الجمعي اللي هو 42. وهون نحن شايفين إنه هون في سالب وهون في موجب، فنحن بناخد إشارة الأكبر اللي هي 42 أكيد أكبر، فبنحط موجب وبنحط 42 ناقص 11، بيطلع معنا الجواب 31. عنا سؤال رقم 6 31 ناقص 48. أول شي بنعمله هذا الرقم بنحطه مثل ما هو، ال 31 بنحطه هون، السالب بتصير موجب. تمام. السالب بتصير موجب، وال 48 بناخد معكوسها الجمعي فبتصير سالب 48. تمام. هلأ عنا ال 31 موجب وال 48 سالب، فبناخد إشارة الأكبر اللي هي سالب ونطرح 48 ناقص 31، بيطلع معنا جواب 17، فهي سالب 17. آخر سؤال عنا لليوم، أوجد قيمة كل تعبير إذا كان الجي يساوي 4 والاتش تساوي سالب 12 والكي تساوي 15. أخذنا مثل هذا السؤال بس هذا فيه شوية أفكار زيادة مثل القيمة المطلقة هون. أول شي خلينا نحل هاد. تمام. خلينا نبلش فيه، رح أكتبه بطريقة أحلى. عم يقلنا السؤال سالب جي زائد اتش ناقص كي. تمام. أول شي بنكتب السالب مثل ما هي، منروح على الجي قديه قيمتها 4، بنحط 4 زائد الاتش قديه قيمته سالب 12، بنحطه بين قوسين،
سالب 12 ناقص الكي. الكي قد ايه؟ 15. منبلش حل من اليسار لليمين. عنا سالب 4 زائد السالب 12. هون عنا معادلة جمع، فاللي بنعمله بس منلاقيهم نفس الإشارة، فمنقول نفس الإشارة ونجمع. ال 12 زائد 4 16، ومننزل الناقص 15. بصير عنا هون معادلة طرح. هي معادلة طرح، فشو بنعمل؟ مننزل 16 مثل ما هو، السالب بتصير موجب، ال 15 بناخد معكوس الجمعي اللي هو سالب 15. هلأ ناخد نفس الإشارة ونجمع. 15 زائد 16 31. هيك بنكون خلصنا هذا السؤال. نروح على السؤال الثاني. H ناقص J. هاي غيرت لكم بالألوان مشان ما تملوا. عنا هلأ السؤال 15 بيقول H ناقص J، بس شو؟ بالقيمة المطلقة. تمام، نحن أخذنا إنه القيمة المطلقة أي شي بيفوت على القيمة المطلقة بيطلع موجب. تمام، هي حطوها ببالكم. هلأ أول شي بنحط القيمة المطلقة مثل ما هي. ال H قديش؟ سالب 12، فبنحط سالب 12 ناقص الجي. جي عنا 4. تمام، هي صار عنا معادلة طرح، فبنحط ناقص 12 مثل ما هي. سالب تساوي موجب، وبناخد المعكوس الجمعي تبع الأربعة اللي هو سالب 4. هون بيصير عنا معادلة جمع. سالب 12 زائد السالب 4 لقيناه هون شو؟ نفس الإشارة، فبنجمعهم مع بعض بيصير عنا سالب 12 زائد 4 16. هلأ باقي لنا آخر خطوة. ما لقينا نحن عنا قيمة مطلقة، نحذفها مع السالب بيصفى عنا 16، لأنه اتفقنا أي شي بيدخل على القيمة المطلقة بيطلع موجب. تمام، هلأ عنا التمرين الأخير 16. كي ناقص جي ناقص اتش. أول شي بنعمله الكي قديش؟ 15 ناقص الجي. الجي 4 نحطه بين قوسين، ناقص الاتش. الاتش ناقص 12. تمام، نبلش حل من اليسار لليمين. أول شي عنا 15 ناقص 4. 15 بننزلها مثل ما هي، لقينا سالب بنحولها لموجب. تمام، الأربعة بناخد معكوسه الجمعي، فبصير عنا سالب 4. تمام، وهلأ بنحلها. عنا هون ال 15 هي موجب والأربعة سالب، فبناخد إشارة الأكبر اللي هو ال 15 ونطرح 15 ناقص 4 11. وهلأ بيصفى عنا هذا الطرف من المعادلة، فبس بننزله لهون، فبنحط سالب ناقص 12. هلأ بننزل ال 11 مثل ما هي، السالب بنحولها لموجب وبناخد المعكوس الجمعي للسالب 12 اللي هي 12. هلأ عنا موجب 11 زائد موجب 12، فبنجمعهم عادي. 11 زائد 12 23. وهيك بيكون خلص الفيديو. إذا عجبكم لا تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب وتشاركوا الفيديو مع زملائكم، وإن شاء الله بشوفكم كلكم بالدرس الرابع. السلام عليكم.